وكما سبق لي قلت لكم دابا هو طاب لي اللحم، تشحرو مزيان وطاب على حقو طريقو. بغيت نشعل لكم مزيان فهمتيني. شوفوا المريقه كي جات خضره، ناقصه لي ضرب البوطاش بشويه. وهاد الاثناء بما يطيب لي لاصوص تولي لنا خضره، درت هنا واحد 100 غرام ديال اللوز يتسلق، غير يسخن شويه الماء عليه باش تجيني ساهله الجلده ديالو نحيدها. وهنا فلفله شاوياها غادي نديرها في الميكا. الاخرى سبق لي درتها هنا الخضره ولا الخضره. وهنا مطيشه راه كنقيها باش ندير شلاضه مغربيه. كي ديما دابا هربانه شويه، ما نساوش القهوه كي ديما حديته مغزل. ايوا هذا وكان غادي نصايب غير هذا اللوز، نتسنى حتى يسخن عليه الماء شويه وغادي نقليه حتى هو وصافي. هذه هي الغديوه ديالنا، شي حاجه خفيفه ماشي شي حاجه كثيره. ايوا نتمنى لنا الاعجاب ديالكم ونلقى بزاف ديال لي لايك ولي كومونتير، ما بلا ما نوصيكم على الكومونتير ديما كنلقاهم زوينين وكثار تبارك الله. كنخدم بالموس الصغيور فاش كيكون حدايا، فاش كيخرج كنخدم بالكبير، كنخدم بالمساند الرسمي ديالو. كنهزها هذا بركه ما حد عندي الحق فيه. شي بنات صغاري لا كيشوفوني ما يديروش بحالي، ما يهزوش المواس الكبار عليهم. هذا صافا كنهزو يعني ما منضيش مزيان، غير كيقطع مزيان وي مي ما مناضيش بحال الاخرين. ايوا هذا وكان. المهم تنسالي التقطاع ديال المطيشه والبصله وداكشي ونرجع معكم، لان كلشي عارفين شلاضه مغربيه كلشي عارفها. وهنا بالنسبه للفلفله غادي نبقاو نديرو لها هكا باش تحيد لها الجلده. كنهضر مع البنات اللي ما عارفينش باقي ولا الدول الاخرين اللي كيتابعوني المصريين، سكتوا الموسيقى شويه، ولا البنات في الدول العربيه ما كيعرفوش، اما الاخرات المغربيات راه كلشي عارفين تبارك الله. غير باش تحيدي لنا الجلده. وواحد القضيه، ما تغسلوهاش فاش كتغسلوها بحال قلتو كتلسات، خلوها هكاك. المهم قشروها مزيان على ما قدرتو الجلده تحيدوها
واللي بقى غير نقوه غير هكا ب بحيدو غير بداك القايد ديال الكوزينه سوبران ماشي لي بحال هكا. المهم غير ما تغسلوهاش، الا غسلتوها بحال هادشي كتبسا كتحيد من هذاك المذاق ديالها فاش كتشوطيها. يلا نخلو ندوزو شي شويه الموسيقى. ودابا شلاضه سالينا الربيع هو الاخر اللي بقى لينا ودرناه. دابا ندير لها العطر نديرو لها مليحه خفيفه، ما نكثروش الملح لان هنايا درت غير دقتها غير هذاك الحامض المسير صافي قادي لينا الغرار. شويه عينكم ميزانكم. انا في العطريه كندير ملحه بزار الكمون صافي، حتى البزار ما كنكثرش فيه بزاف. وكندير زويته بلديه. من الاحسن الا كان عندكم زيت اركان، من الاحسن ما كانش عندكم تقدروا غير بزويته بلديه قاديه الغرض. تقريبا شي 2 معالق كبار. ودابا صافي كتجي لينا بهذا الشكل. غادي نخلطوها وباش نحطوها في الثلاجه تبرد لينا. ديروا الشلايط حتى تعياو وكنرجعوا الشلاضه ديالنا الشعبيه مطيشه وبصله وفلفله. كنحيد ما ديك مطيشه هذيك الزرارع ديالها، ولكن الماء كنخليه فيها لانه هاد مطيشه بيو طبيعيه غادي تجي زوينه. المهم كتجي بهذا الشكل اللون ديال المغرب وعاش المغرب. المهم غادي نخليها تبرد في الثلاجه ونرجع معكم. هنايا اللوز حيدتي القشره ودرتو في هذا السلوفان شويه سوبالان سمح ليا باش يشرب لي غير هذاك الماء اللي فيه باش نقليه دابا. ومن ناحيه اللحم صافي راه هو اختار لينا. هما كيبغوا لي شويه البلول وانا ما كنبغيش داك البلول بزاف، شويه. المهم خليت لهم شويه، غادي نديروا لهم في البصلات الا بغاو هكا بزياده. وهنا غادي نديروا الزيت يبدا يتقلى باش نقلي اللوز. غادي يسخن ونبدا نلوح عليه اللوز. ودابا بما ان كلشي وجد لينا غادي ننزلوا لينا في الطبسيل. نوريكم كي جا. شتو كي جات لينا لاصوص. بسم الله. المهم فاش نوجد كلشي غادي نوريكم الطبق النهائي.
السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله كما ديما. اليوم غادي نشارك معكم غير واحد الغديوه خفيفه ظريفه، لانني صافي بديت ما غاديش نقول انني باديه الريجيم لانني ضد الريجيم، ولكن ما نقولوا ماكله صحيه وصافي، كاينش لي دام فيها نهائيا. اليوم غادي ندير لكم واحد الشلاضه خفيفه ظريفه وشكل مختلف، ماشي بحال دوك الايامات كل مره كنبدل. ونبدا معكم بسم الله. كاين هنا لي شو على حساب المقادير اللي درت انا كلهم هنا على حساب جوج الناس. لي شو هنايا الجزر ولا خيزو، هنا الشامبينيون ما يكون طري، الا ما كانش طري عندكم بالنقص ما ديروش هذاك ديال البواطات. هنا كاينه الفلفله خضراء، هنا كاينه الخيار. ما كنحبش انا دوائر، كي ما كنقدرش ناكلو، كناكلو اما عصير ولكن هكا لا. داكشي علاش حكيتو بحال هكا، حكيتو بحال الشكل ديال خيزو باش يجي ساهل. هنا كاينه واحد جوج مطيشات موين قطعتهم طرونش. هنا كاين دجاج، عندكم نتوما ديروا اللي بغيتو، ديروا الدجاج بغيتو ديروا لدان اللي بغيتو. هنا تقريبا كي قلت لكم كميه كل واحد وجهدو. هنايا كاين لي شالوط، هذاك البصله الصغيره. كاينين هنا جوجات موين، غادي النص غادي نديرهم يتشحروا والنص غادي نخليهم باش ندير التزيين. ودابا غادي ناخذوا لو شامبينيون، غادي نشحروه مع زويته وشويه الزبده. كما قلت لكم راني دابا كنشحر بما يذوب لي شويه الزبده، درت شويه تاع الزيت ودرت فيها زبيده. ودابا غندير له هنا داك الشامبينيون، حتى هو درت غير القياس، ما درتش شي حاجه كثيره. غادي نزيدو شويه البزار ومليحه. كي ديما راه الملحه انا عندي خفيفه، ديروا حسب ميزانكم. وغادي نخليوه دابا يطلق على خاطرو، يتشحر على خاطرو. البوطه كنكونوا ناقصين ليها، وبما يهبط لينا غادي نكمل معكم. كما قلت لكم هنايا بما تشحر لينا نزل لينا شويه، غادي نزيدو نص ديال الكميه ديال هاد البصيله، نص الكميه ديالها شحر معاه غير بما ينزل. وباش غادي نزيد عليه مازال هذاك الدجاج. كما قلت لكم اللي ما عندوش شامبينيون طري بلاش يدير بالناقص منه، هذا داك الشامبينيون معلب كيطلق بزاف الماء اكثر من هذا، وغادي تولي لكم شلاضه مايها بزاف. داكشي علاش بلاش الا ما كانش عندكم طري. المهم ينزل لينا شويه وغادي نرجع معكم. ودابا بما انه نزل لينا الشامبينيون والبصله، غادي نزيد الدجاج اللي قلت لكم. مع الطريه والخرقوم وداكشي ما غاديش نديرو بالماء، بلاش كما قلت لكم في الاول اكل صحي، يعني بغيتو ديروا نتوما ديروه اختياري. ديما كنقول لكم العطريه اختياريه اللي بغيتو. غادي نزيدو ديك الفلفله اللي قلنا بلاتي نشعلتو، غادي نزيدو ديك الفلفله اللي قلت لكم. هذه غير تصوطه شويه ماشي مشكل حيت قطعتها رقاق. غادي نسد عليها باش تطيب بالزربه. اسمحوا لي الكاميرا حركتها، غادي درت ليها غير باش تهبط لي بالزربه. ودابا غادي نوجد معكم لاصوص ديال الفينيغريت. غادي نحطها غير على جنب، اللي بغاها ينزع، انا ما غاديش نحتاجها. غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الموطارد، معلقه عامره. كلشي كيعرفها غير باش نشجع اللي ما كيعرفهاش.
هنا غادي ندير الزيت تاع البلديه، وغادي ندير شويه ديال الحامض شريان مصيب موجود، غادي نزيد عليها واحد شويه مليحه، صافي. وغادي نبدا نحركو فيها هكا صافي توجد عندنا. وبهاد النتيجه ها هي. كيسمح لي شي واحد الصوم ليا داكشي علاش. وبهذا هو وجد لينا. وبالنسبه للي ما كيزعجهمش العصير ديال التفاح، الفينيغار ديال التفاح عفوا، يقدر يزيدو حتى هي. انا كتجيني مجهده ما كنقدرش نديرها، كنفرغوه في هاد الكويس ديالو ديال التقديم. كيجينا بحال هاد الشكل، حيت انا ما محتاجاش، درت على حساب راجلي بوحدو، يعني راه كافي هذا. ايوا هذا كاين. ودابا نشوفوا هاد الشكل. صافي وقيلا بارك عليها كي جات نشفات لينا. وبطبيعه الحال ماغاديش نخلو هادشي هكا ناشف لينا فوق داكشي فوق داكشي. غادي نزيدو على شويه، عفوا نزيد على شويه ديال القشطه الطريه غير باش تجي شويه خاطره ما تجيناش داكشي يجيناش ناشف. هادو يبان لكم مزيان. هذاك الصدر تاع الدجاج غادي اصلا ناشف. شويه بحال هكا. الشامبينيون كيجي مع القشطه الطريه صافي. غنخلوها غير توكح لينا شويه وانا معكم باش نبداو في التقديم ان شاء الله. ودابا غادي نبداو في الطريقه ديال التزيين ان شاء الله. المهم تزيين كل واحد وذوقو، كل واحد والشكل ديالو. درت انا هذا خديتهم ديال راجلي كيخدم بهم. غادي نهزو لي شو اللي كنا قلنا لكم. نحطوه هنا باش ما يجيش ناشف ليه. غادي نديروا ليه شويه زيت البلديه في الوسط ونرجعوا نغطوها. المهم غنكمل الدريساج ونرجع معكم. وهي النتيجه ديال التقديم بسيط والدريساج بسيط. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهي كتجي على هذا الشكل، خفيفه ظريفه وفي نفس الوقت صحيه. اللي ما كياكلش الخضره عنده مشكل بحالي انا، ما كناكلش الخضره بزاف. ها هما كيجي بحال هكا الدجاجه والفلفلات. يلا نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وبالنسبه للفينيغار حتى هي اللي باغا يزيدها يزيدها. وما تنساونيش ملي جي كنلقى مشاهده بزاف، ما كنلقاش بزاف تاع البصيمات. نتمنىكم ديري بصيمات لي كومونتير، ما نخافش عليكم، ديما مخليين لنا كومونتير غزالين تبارك الله بحالكم. وكنرحب بالمشاركين جداد اللي دخلوا عندنا القناه، غدا كتكبر تبارك الله. يلا نخليكم على خير. وكما ديما راه كنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف اللي بيدخل ليه سوريا امير 81. الف مرحبا بكل واحد. باي باي. السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير ان شاء الله. اليوم جيت لكم هذه الوصفه سهله وبسيطه في متناول الجميع، كلشي يقدر يديرها
وفي نفس الوقت كلشي يقدر ياكلها، الدراري الصغار حتى الناس الكبار. وبالنسبه ليا انا اليوم غادي نصايبها غير لوليداتي، داكشي علاش غادي نحيد منها بزاف تاع المكونات. هنا عندي غير 5 المكونات لا اقل ولا اكثر. هنا عندي بطاطا حكاها، هنا عندي البورو حتى هو، هنا عندي الجزر، وهنا عندي الكورجيت، وهنا عندي 4 البيضات على حسب الكميه والمقدار ديال كل نوع من الخضر. نتوما تقدروا تزيدوا بزاف الحوايج. انا حيت درت هاد الوصفه حيت الوليدات بزاف اللي ما كيبغوش ياكلوا الخضر، تقدروا ديروا لهم هاد الطريقه اللي غادي ياكلوها لكم ويعودوا هما يطلبوها لكم. وبالنسبه للكبار يقدروا يزيدوا بزاف الحوايج، بزاف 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 الحوايج. بالنسبه للعطريه انا غادي ندير غير الملحه وشويه الملحه وشويه كنين تاع البزار، يعني ما غاديش نقدروا كاع نتفاداو البزار نقولوا، حيت باقيين الدراري على حساب الدراري الصغار نتفاداو البزار، نديروا غير شويه كنين الملحه صافي لا اقل ولا اكثر. وبالنسبه للكبار كما قلت لكم تقدروا ديروا بزاف د الحوايج، تقدروا تزيدوا بزاف د الحوايج، تقدروا تزيدوا الزيتون، تقدروا تزيدوا بزاف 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 على حسب، ولا كبيده ولا كفيته اللي كاين عندكم تقدروا ديروا. يعني كما الوصفات اللي كنجيب لكم انا ماشي معقدين، الا غادي الا ما كايناش هذا المكون بلاش، لا تقدروا ديروا اي حاجه عندكم. انا اكتفيت هنا غير بالبطاطا والبورو والخيزو القرعه والبيضات صافي، هادشي اكتفيت به انا. تقدروا تزيدوا لي زيبينا، تقدروا تزيدوا بزاف ديال الحوايج، بزاف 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 ما نقدرش نحدد لكم لانه نتوما والذوق ديالكم في اي حاجه اختاريتوها. يلا دابا نبداو على بركه الله. كاين واحد المقيله هنايا درت فيها شويه زيت البلديه وخليتها تسخن باش غادي نبداو نشحروا. يلا بسم الله. ودابا سخنا هاد المقيله غادي نديرو عليها هاد البورو هنايا يتشحر. انا بغيتهم غير نصوتوهم، ما غاديش نطيبوهم لانهم محكوكين بالزربه كياخذوا الطياب، بالزربه كياخذوا الطياب يعني ما غاديش. نزيدو شويه العافيه. غادي نديرو هاد البورو كما قلت لكم غير يتشحر نزل شويه، وغادي نزيدو عليه المكونات اللي باقيين اللي كياخذوا لينا الطياب. وسمحوا لي على الغيبه والله هكا الخاطر تاع الواحد ما كتكونش لي يدير بزاف تاع الفيديوهات في نفس الوقت، داكشي علاش سمحوا لي. كل مره كيجيني ظرف اللي كنغيب عليكم شي شويه فيه، داكشي علاش. دابا غادي نزيدو الخيزو كما قلت لكم، هاد العشيوه كتجهز بالزربه ما كتاخذش منكم بزاف ديال الوقت. داكشي علاش بلا ما غادي نبدا نقطع لكم في الفيديو نخليكم معايا هكا. غادي نزيدو عليها بطاطا. الفران سبق لي وسخنته على 180 درجه ولا 190 درجه، حيت غادي ندخل هادشي كامل الفران من بعد. كل المكونات كتزيدوها في نفس الوقت لان كثرت من القرعه لان غادي تنزل لينا من بعد. وكنرحب بالمشتركين جداد يدخلوا عندي القناه، كنشكرهم بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالهم ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم هاد الوصفه ديال الناس كلهم، يعني في مستوى الجميع كلشي غادي يقدر يديرها، يعني الخضره كلشي، يعني كل واحد الحمد لله يقدر يديرها. تقدروا تزيدوا فيها الطون بزاف بزاف د الحوايج، ولكن بالنسبه للدراري الصغار ما كاينش بزاف ديال الاختيارات. المهم غادي نخليو هادشي تينزل ونرجع معكم. ما بغيتش نطول عليكم بزاف الفيديوهات، عرفتيني ما كنبغي نختصر في هاد المسائل بحال هكا. غادي نزيدو عليها غير شويه المليحه حيت بغيت نديرها للدراري الصغار، خاصني نتكايد رشه تاع ملحه بارك عليها.
على حساب الدراري الصغار هكا ما نكثرش. بالنسبه للناس الكبار يقدروا يديروا اي حاجه ماشي مشكل. عرفتي واحد الريحه طالعه غزاله، غادي تقدروا تعمروا بها الا شاطت لكم، تقدروا تعمروا بها البريوات، ديروا بزاف د الحوايج، ماشي تشات لكم صافي ما نلوحوها. لا، حطوا عليها زبيتينات والربيع وغادي تعمروا بريوات. المهم نخليها تنزل شويه ونرجع معكم. ودابا هي كما شفتوا نزل معنا هذاك الخضر اللي درنا، كانت كميه كثيره دابا راه نزلات. تبقاو ديروها غير هكا تحريك خفيف الا كنتو مجهزين الكاز ديالكم، بقاو تحركوا فيها هكا ما تنساوهاش. والزربه كتنزل دابا، كتسنى غير ينشف ليا داك الماء ديال القرعه، شفتوا ينشف معايا وصافي. وغادي نحطها لان الخضره كلها مقطعه هكا رقيق، يعني بالزربه راه غادي يطيب. وغادي تكمل الطياب ديالها في الفران. المهم تنشف لينا غير هذا الماء ديال الكورجيت وانا معكم. وهي دابا بدات كتنشف لينا، ما بقى لا والو. غادي دابا نزيد عليها غير هاد شويه تربيع ومعدنوس في اخر لحظه. نسيتو رديت البال انني قلتها لكم وانا نقول علاش لا ما نزيدوش. وجوج دقائق ونطفو عليها لان ما بقاش فيها البلون. هذاك الماء ديال الكورجيت ما بقاش لينا، شفتوا نشفات لينا، ما بقاش فيها داك الماء نهائيا. حيت انا بغيت ندخلها للفران داكشي ما باش يكون فيها نهائيا نقطره ديال الماء. نتوما تقدروا ديروا ماشي مشكل، ولكن انا الطريقه اللي بغيتها بغيتها تكون ناشفه ليا من الداخل. تقدروا تقولوا بغيت نبدا نغش لان وليداتي مابقاوش كيبغيو ياكلوا ليا الخضره، كندير لهم الصوبه ولا شي حاجه ما كيبغيوش يبداو ياكلوها هي، يعني بداو بياكلوا بحالنا. داكشي علاش ولاو يعرفوا الحلوه ولاو يعرفوا بسلامتهم. داكشي اللي ندير لهم هذه الشيء على شكل حلوه في الفران، فداك ليمون بحال هكا بحال ديال الحلوه. داكشي علاش. المهم دابا راه غادي نطفو عليها صافي، راه طاب لينا كلشي. غادي نمشيو نفرغوه في واحد البول. ودابا صافي غادي ننزلو لينا، غادي نضربو بعد هاد البيضات. هنا اللي درت 4 البيضات، خاصنا نضربو مزيان. غنجيبو هاد المول، هاد البول سمحوا لي، وغادي نديرو فيه هاد الخليط اللي عندنا هنا. تقدروا تزيدوا فيها الفرماج كما قلت لكم. الا كنتو دايرينها للناس الكبار لكم، انا ما كنبغيش نعطي بزاف د الفرماج للوليدات، ولكن نقدر نعطي الفرماج ديال الماعز ماشي مشكل. باش نعود نكثر ليهم هذاك. دابا وليداتي كنزرب لانهم يلا دخلهم باباهم. نتسنى ديال تتبرد، ما باش ندير البيض نيشان عليها، ما باش ندير البيض نيشان على هذاك، خفتو يطيب ليا. وغادي نخويهم في هذا المول اللي قلت لكم، هو اللي غادي يطيب لينا بزاف بحال الشكل ديال الكيك، بزاف ديال اللعيبات. المهم نكب دابا البيض عليهم. وتبداو تخلطوا بهذا الشكل على حسب. انا درت 4 البيضات، ما عنديش كبار، عندي موين تقريبا نقولوا. داكشي علاش. والمكونات ما عنديش بزاف، درت غير زوه وحده، درت 2 قرعات، ودرت واحد البورو و3 بطيطات صغارين، هذوك البطيطات الصغار اللي كيتسوقوا. هادشي اللي درت. كما قلت لكم تقدروا تزيدوا بزاف ديال الحوايج،
تقدروا تزيدوها. المهم عندي هاد البول اللي دايره بحال هاد الشكل، هي اللي غادي تقدر تساعدني فيهم. بسم الله. ما تعمروهمش بزاف لانهم غادي يطلعوا على حساب مع البيض. قلت لكم ما تعمروش بزاف وانا عمرتهم. المهم علينا حتى من اخر. المهم تنكمل التعمر ديالهم ونرجع معكم. وهذه هي النتيجه كما قلت لكم، جاب هذا الشكل. دابا غادي ندخلهم للفران، وحققته كي قلت لكم على 190 درجه. وغادي نشوف، ما غاديش نقول لكم شحال تاع الدقائق لانني على حسب كل واحد والفرن ديالو. يلا خليكم. دابا راني نسالي على الطياب ديالها. نجبدها من الفران، سمحوا لي. هي جات على هذا الشكل. شو الشكل ديالها كي جا غزيون بحال الشكل ديال الكيك. ودابا نشوفوا كيفاش نديرو تنحيدوها. شوفوا نتسناوها تتبرد ولا لا. لا شوفوا غزاله غير بالخضر. وحده حتى هاد المول اول مره كنطيب فيه، يلا شريته جديد. وهي تقدروا انا غادي نوجد لكم الفيديو غير على حساب هاد الوصفه نيشان. تقدروا نتوما ترفقوها بشي حاجه، بواحد السلطه ديال الخس ولا شي اي حاجه بغيتو، كل واحد على حسب الذوق ديالو. ونشوف حيت عزيز عليهم البيض. غنشوف دابا هاد الطريقه واش غادي تعجبهم ولا لا. دابا هي الاضاءه كتبان مزيان. شوفوا كي جا على الشكل. ما جاتش منفوخه بزاف لان ما درت لها لا خميره لا والو، بحال الشكل ديال الحلوه عاديه ديال الخضره. ودرت فيه شي حوايج بساطين يعني ماشي شي حاجه كثيره. نشوفوا الشكل ديالها كي غزاله غزاله غزاله. المهم غير بغيت نقول لكم واحد ملاحظه. هذه اول مره كنجرب هذه. انا ما عنديش شي حاجه تندخل الا بغيت ندير شي وصفه كندخل اليوتيوب وكنشوف الناس شنو الوصفات داكشي، واخا ندخل نشوف ما كنديرش نفس الحاجه. هذه دابا درتها غير على الله، يعني 4 المكونات لا اكثر ولا اقل يعني. وبساط قرصه تاع الملحه، راه شاركت معكم الملحه شحال درت. البزار نهائيا لانني بغيت نديرها لوليداتي. اما بالنسبه للكبار ديروا اي حاجه العطريه ديما كل واحد على حسب الذوق ديالو. ايوا نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. وغير صبروا معايا شويه وصافي. شويه عجزت هاد المده الاخيره، شي شهر هذا عجزت على الفيديوهات بزاف، ولكن اعذروني والله. يلا بسلام عليكم، نتمنىكم تجربوها. السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم غير الغديوه ديالي وبالملج اللي قطعته راسي. ما عرفتش كيفاش خرجت هاد القطع ديال، حيت انا في الحولي ديال العيد كنقول لك كيخلي لينا الرجيلات بوحدهم والكتيفات بوحدهم. ودابا انا بغيت ندير مليجات. شهيت المليجات نديرهم في الغدا عارضه على عمي وخالتي. والرجيله يعني كامله صاينه، ما عنديش كي ندير قطعتها بواحد القطعه. قلت يا ربي غير المهم تخرج ليا مقاده وصافي. المهم خرجت ليا نقولوا نوعا ما مقاده بحال هذا الشكل. قلت الحمد لله. المهم ما خرج ليا شي عجب اخر. هذاك هو الربح. المهم دابا درنا طنجره، درنا فيها شويه زيت البلديه وشويه زيت الروميه، شويه زيت بلديه شويه زيت الروميه، وخليتها تسخن شويه شويه كل واحد على حسب قياسه. وهنا غادي ندير رجيله صاينه كلها مقطعه. عندنا البصله 4 البصلات موين، انا خليتهم بحال هكا كل واحد والطريقه ديالو فاش كيطيب. عندي 7 ضريسات تاع الثومه محكوكين، عندي
قزبور ومعدنوس. العطريه كل واحد والشكل ديالو باش كيخدم. كاين اللي ما كيبغيش العطريه بزاف، انا كرهت عليا الكوس العطريه. ورقه سيدنا موسى 3. وهنا الحامض مصير. هذا الحامض مصير انا اللي مصيباه، راه كله هبره كله رطب هشيش. دابا نوري لكم، خليتها لكم هكا صاينه باش الا بغيت نقطع نوريها لكم. نقدر نحيد غير الجلفه بحال هكا بوحدو يبقى داك البابه ديالها. المهم على بركه الله. شوفوا الزيت واش سخن لينا. كل وحده ودير المقياس ديالها ديال الزيت على حسب اللحم ديالها واش مشحم ولا لا. انا حاولت نحيد الشحمه كلها اللي بالزيت، نحيد الشحمه كلها اللي عندي في اللحم. المهم غادي نخليهم هكا يتشحروا بما يتقلى مزيان ونرجع معكم. وهذا الاثناء بما يتقلى لنا اللحم غادي نقطعوا هذا الحامض المصير اللي وريتكم دابا. شفتوا كي داير كله معسل. المهم غنوريه لكم. هذا فايت لي هذا دابا شي عام ونص، شي عامين تقريبا، فاش كنت ديك الساعه حامله باش صيبته. شوفوا العسل ديالو كيف كنقولوا، هو كله. نقدر هذا دابا ما بغيتش ندير فيه الملحه نهائيا لهاد الطياب. شفتوا داك العصير ديالو كما خاتم غزال صدق ليا غزال الحمد لله. المهم الا بغيتوني البنيته تاعي كنرشيها كانت البسكوي بس تسكت ليا. سوسو سي تو بلي. هذا الا بغيتوني نشاركو معكم تقولوا عليا على الرحب على الراس والعين. هذا اصلا ما بقى لي فيه والو، ما كنخدمش بزاف في الملوحه داكشي علاش الطياب البلدي اللي كنخدمو. الا بغيتو قولوها ليا باش نوجدو ان شاء الله. فاش يقرب يسال ليا نوجدو. عامين هادي تقريبا وهداك عامين تقريبا وانا هو كيطيب على خاطرو غير بالملحه. شوفوا تبارك الله. طايب مزيان على حقه وطريقه. يعني حتى الجلده ديالو تقدري تخدميها رطبه. كنخدمش بالمواس، رد ليا البال راجلي كنمشي ليه المواس ديالو ديال الخدمه ديالو ماضيين، ما كيبغيليش نمشي ليهم. ها هما ما كيبغيليش نمشي ليهم، داكشي علاش كنهز غير هذا ديالي حاطه معاهم. كي قلت لكم دابا الحامضه مقسوم على 4، هذا غير 4 ديالها، يعني غير هذا تبارك الله راه قادي الغرض. غير هكا كيتقرب لينا. نديرو ليه بحال تقطع ديال الثومه مفرومه مزيان. ولا شفت خاص شويه الملحه، واخا ما عرفتش خصني نهائيا. نقدر الا خاصني نزيد هذاك السيرو ديالها، السيرو ديال الحامض اللي قلت لكم. الا عجبتكم الطريقه ديال هذا الحامض قولوها ليا ونصيبها لكم على الراس والعين. ولكن حيت خالتي وعمي ما كياكلوش ليا، يعني والدي ولا راجلي ما كياكلوش ليا ملحه بزاف، يعني ما يحتاجش. شو دابا كيطلع لينا، يعني غير هادي تبارك الله لا داعي نزيدو حتى شي حاجه. حقت سيدنا موسى نزيدو هنا واحد الطريفه باقا.
كنشكركم من هذا المنبر على التعاليق كلهم زوينين، وكنرحب بالمشاهدين الجداد اللي تزادوا عندي في القناه. وغدا العائله وكتكبر تبارك الله. الله يقوي الخير. المهم دابا نمشيو نشوفوا اللحم واش تقلى. باقي شويه. ها دابا كيتقلى لنا، نقلبوه. المهم نقلبو وانا معكم. المهم بما انني قلبته كله شحال ليا، غادي نزيدو شويه ديال البصيله. انا كنديرها هكا باش تفرمي مزيان. البصله الحمراء عزيزه نخدم بها شويه اللي غادي ندير باش نحط عليها العطريه. المهم القرفه ضروري باش كتعسل ليا الحاجه، يعني ما نحتاجش ندير السكر. المهم هنا ندير شويه البزار، نتوما ديروا بالمعلقه ولا واحد وعينوا ميزانو عزيزين، عارفه قياسي يعني ديما. هذا القزبور يابس. اسمحوا لي زعزعت شويه الكاميرا. هنا القزبور يابس قلت لكم عزيز عليا نكثروا، نقولوا تقريبا شي معلقه كبيره. هنا شويه التحميره. كاين اللي ما كيديرهاش، انا ضروري عندي نديرها. كما سبق لي قلت لكم انا عزاليه ندير العطريه. هذا الخرقوم البلدي، هذا الخرقوم ديال صويره. العطريه جايبها معايا من المغرب، يعني شاريها وطحناها. هذا سكينجبير، داكشي علاش ما حد العطريه عندي ديال المغرب كنخدم بها، كتكون سخونه. راه ما كيكبوش ليا مزيان، ما تمشوش ديروا حتى نتوما بحالي. انا عندي شويه ديال الكمون، والقرفه بطبيعه الحال شويه. هذه ردوا البال منها. غادي نديرو ورقه سيدنا موسى 3 حبات فرديين. حبات فرديين. غادي نديرو هذاك الصوص تاع الثوم. انا هكا طريقتي في النصيب، يعني كل واحد ما عرفتش الطريقه ديالو. دابا نزيدو البصله اللي بقات لينا. ما بغيتش نحرك باش ما تهبطليش العطريه لتحت وتحرق ليا، داكشي علاش خليتها في الفوق. وقزبور مدنوس، و الحامض مصير. قلت لكم كل واحد والطريقه ديالو كيفاش كيطيب. انا هكا طريقتي، الاراء كتختلف. المهم يكون اللون والبنه. هي دابا نخليها دابا تشحر شي شويه، ما غاديش نبللها لان البصله طلق غادي يطلق ليا الماء زائد الشحيمه اللي في اللحم راه كتذوب، يعني كتنسن، يعني لا داعي ندير دابا الماء. غادي نخليه يتشحر على خاطرو، وغادي نقص ليه صافي على 5 يعني مويه، ما يطيح على خاطرو. ودابا بما انه تشحرت لينا مزيان غادي نقلبو باش العطريه تدوز لينا الجواب كله. شفتوا شتي بلا ما بللنا في الاول
العطريه. البصله سمحوا لي، البصله عطات البلون ديالها زائد ديك الشحيمه. حيدت الشحمه كلها، زعما ماشي كلها مي ستيفنيه حيدتها باش ما يكونش من بيدم بزاف. ودابا غادي نبللو بالماء طايب مزيان ونسد عليه. غادي نسخر الحمو ونكبو هنايا. هكا يطيب على خاطرو. كدير الوليده كدير لها هكا سخونه كدير لها الوليده هكا باش يدوز البلول وجوج كلهم، ونخلوها طاب على خاطر نقصوا لها مزيان. هذه ما تزربوا فيها اللين شويه، دابا نخلوها يطاب على خاطرها خاطرو ومن بعد نرجعوا. وكما سبق لي قلت لكم دابا هو طاب لي ديال اللحم، تشحروا مزيان وطاب على حقه وطريقه. بغيت نشعل لكم الفيديو هادي، شوفوا المريقه كي جات خضره. ناقصه لي ضربه البوطاش بشويه، وهاد الاثناء بما يطيب لي لاصوص تولي لنا خطره. درت هنا واحد 100 غرام ديال اللوز يتسلق، غير يسخن شويه الماء عليه باش تجيني ساهله الجلده ديالو نحيدها. وهنا فلفله شوياها غادي نديرها في الميكا. الاخرى سبق لي درتها هنا الخضره ولا الخضره. وهنا مطيشه راه كنقيها باش ندير شلاضه مغربيه. كيديما دابا الهربانه شويه، ما نساوش القهوه كي ديما حديته مغزل. ايوا هذا وكان غادي نصايب غير هذا اللوز، نتسنى حتى يسخن عليه الماء شويه وغادي نقليه حتى هو وصافي. هذه هي الغديوه ديالنا، شي حاجه خفيفه ماشي شي حاجه كثيره. ايوا نتمنى لينا الاعجاب ديالكم ونلقى بزاف ديال لي لايك ولي كومونتير. ما بلا ما نوصيكم على الكومونتير، ديما كنلقاهم زوينين وكتار تبارك الله. كنخدم بالموس الصغيور فاش كيكون حدايا، فاش كيخرج كنخدم بالكبير، كنخدم بالمساند الرسمي ديالو كنهز هذا بركه ما حد عندي الحق فيه شي بنات صغاري لا راه كيشوفوني ما يديروش بحالي، ما يهزوش المواس الكبار عليهم. هذا صافا كنهزو يعني ما نضيش مزيان، غير كيقطع مزيان وي مي ما ناضيش بحال الاخرين. ايوا هذا وكان. المهم تنسالي التقطاع ديال المطيشه والبصله وداكشي ونرجع معكم، لان كلشي عارفين الشلاضه المغربيه كلشي عارفها.
وهنا بالنسبه للفلفله غادي نبقاو نديروا لها هكا باش تحيد لها الجلده. كنهضر مع البنات اللي ما عارفينش باقي ولا الدول الاخرين اللي كيتابعوني المصريين، سكتوا الموسيقى شويه، ولا البنات في الدول العربيه ما كيعرفوش، اما الاخرات المغربيات راه كلشي عارفين تبارك الله، غير باش تحيدي لنا الجلده. وواحد القضيه ما تغسلوهاش، فاش كتغسلوها بحال قلتو كتلسات، خلوها هكاك. المهم قشروها مزيان على ما قدرتو الجلده تحيدوها، واللي بقى غير نقوها غير هكا حيدو غير بداك القايد ديال الكوزينه سوبران وشي لعبه بحال هكا. المهم غير ما تغسلوهاش، الا غسلتوها بحال قلتو كتمسك كتحيد من داك المذاق ديالها فاش كتشوطيها. يلا نخلو ندوزو شي شويه الموسيقى. السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم غير الغديوه ديالي وبالملج اللي قطعته راسي. ما عرفتش كيفاش خرجت هاد القطع ديال، حيت انا في الحولي ديال العيد كنقول لك كيخلي لينا الرجيلات بوحدهم والكتيفات بوحدهم. ودابا انا بغيت ندير مليجات، شهيت المليجات نديرهم في الغدا عارضه على عمي وخالتي، والرجيله يعني كامله صاينه، ما عنديش كي ندير لها قطعتها بواحد القطعه. قلت يا ربي غير المهم تخرج ليا مقاده وصافي. المهم خرجت ليا نقولوا نوعا ما مقاده بحال هذا الشكل، قلت الحمد لله. المهم ما خرج ليا شي عجب اخر، هذاك هو الربح. المهم دابا درنا الطنجره، درنا فيها شويه زيت البلديه وشويه زيت الروميه، شويه زيت بلديه شويه زيت الروميه، وخليتها تسخن شويه شويه، كل واحد على حسب قياسه. وهنا غادي عندي رجيله صاينه كلها مقطعه. عندنا البصله 4 البصلات موين، انا خليتهم بحال هكا، كل واحد والطريقه ديالو فاش يطيب. عندي 7 ضريسات الثومه محكوكين، عندي قزبر ومعدنوس، العطريه كل واحد والشكل ديالو باش كيخدم. كاين اللي ما كيبغيش العطريه بزاف، انا كرهت عليا الكوس العطريه. ورقه سيدنا موسى 3. وهنا الحامض مصير، هذا الحامض مصير انا اللي مصيباه، راه كله هبره كله رطب هشيش. دابا نوري لكم، خليتها لكم هكا صاينه باش الا بغيت نقطع نوريها لكم. نقدر نحيد غير الجلفه بحال هكا بوحدو يبقى داك البابه ديالها. المهم على بركه الله، شوفوا الزيت واش سخن لينا. كل وحده ودير المقياس ديالها ديال الزيت على حسب اللحم ديالها واش مشحم ولا لا. انا حاولت نحيد الشحمه كلها من الزيت، نحيد الشحمه كلها اللي عندي في اللحم. المهم غادي نخليهم هكا يتشحروا بما يتقلى مزيان ونرجع معكم. وهذا الاثناء بما يتقلى لنا اللحم غادي نقطعوا هذا الحامض المصير اللي وريتكم دابا. شفتوا كي داير كله معسل. المهم غنوريه لكم. هذا فايت لي هذا دابا شي عام ونص، شي عامين تقريبا، فاش كنت ديك الساعه حامله باش صيبته. شوفوا العسل ديالو كيف كنقولوا، هو كله نقدر. هذا دابا ما بغيتش ندير فيه الملحه نهائيا لهاد الطياب. شفتوا داك العصير ديالو كما خاتم غزال صدق ليا غزال الحمد لله. المهم الا بغيتوني البنيته تاعي كندير كنرشيها كانت البسكوي بس سكت ليا
سوسو سي تو بلي. هذا اللي بغيت نشاركو معكم تقولوا عليا على الرحب على الراس والعين. هذا اصلا ما بقى لي فيه والو، ما كنخدمش بزاف في الملوحه داكشي علاش الطياب البلدي اللي كنخدمو. الا بغيتو قولوا عليا باش نوجدو ان شاء الله فاش يقرب يسال ليا نوجدو. عامين هادي تقريبا وهداك عامين تقريبا وانا كان هو كيطيب على خاطرو غير بالملحه. شوفوا تبارك الله طايب مزيان على حقو طريقو. يعني حتى الجلده ديالو تقدري تخدميها رطبه رطبه رطبه. كنخدمش بالمواس رد ليا البال راجلي، كنمشي ليه المواس ديالو ديال الخدمه ديالو ماضيين، ما كيبغيليش نمشي ليهم. ها هما ما كيبغيليش نمشي ليهم، داكشي علاش كنهز غير هذا ديالي حاطه معاهم. كي قلت لكم دابا الحامضه مقسوم على 4، هذا غير 4 ديالها، يعني غير هذا تبارك الله راه قادي الغرض غير هكا كيتقرب لينا. نديرو ليه بحال تقطع ديال الثومه مفرومه مزيان. ولا شت خاص شويه الملحه واخا ما عادش خصني نهائيا، نقدر الا خاصني نزيد هذاك السيرو ديالها، السيرو ديال الحامض اللي قلت لكم. الا عجبتكم الطريقه ديال هذا الحامض قولوها ليا ونصايبها لكم على الراس والعين. ولكن حيت خالتي وعمي ما كياكلوش ليا، يعني والدي وانا راجلي ما كياكلوش ليا الملحه بزاف، يعني ما يحتاجش. شو دابا كيطلعت لينا، يعني غير هادي تبارك الله لا داعي نزيدو حتى شي حاجه. حقت سيدنا موسى نزيدو هنا واحد الطريفه باقا. وكنشكركم من هذا المنبر على التعاليق كلهم زوينين، وكنرحب بالمشاركين الجداد اللي تزادوا عندي في القناه. وغدا العائله وكاس كبار تبارك الله، الله يقوي الخير. المهم دابا نمشيو نشوفوا اللحم واش تقلى. باقي شويه هو دابا كيتقلى لنا، نقلبوه. المهم نقلبو وانا معكم. المهم بما انني قلبته كله شحال ليا غادي نزيدو شويه ديال البصيله. انا كنديرها هكا باش تفرم ليا مزيان. البصله الحمراء عزيزه نخدم بها شويه اللي غادي ندير باش نحط عليها العطريه. المهم القرفه ضروري باش كتعسل ليا الحاجه، يعني ما نحتاجش ندير السكر. المهم هنا ندير شويه البزار، نتوما ديروه بالمعلقه ولا واحد وعين الميزان مزيان عارفه قياسي يعني ديما. هذا قزبور يابس، اسمحوا لي نزيد زعزعت شويه الكاميرا. هنا القزبور يابس قلت لكم عزيز عليا نكثروا، نقولوا تقريبا شي معلقه كبيره. هنا شويه التحميره، كاين اللي ما كيديرهاش، انا ضروري عندي نديرها. كما سبق لي قلت لكم انا عزاليه ندير العطريه. هذا الخرقوم البلدي
هذا الخرقوم ديال الصويره، العطريه جايبها معايا من المغرب، يعني شاريها وطحناها. هذا سكينجبير، داكشي علاش ما حد العطريه عندي ديال المغرب كنخدم بها، كتكون سخونه. راه ما كيكبوش ليا مزيان، ما تمشوش ديروا حتى نتوما بحالي. انا عندي شويه ديال الكمون، والقرفه بطبيعه الحال شويه، هذه ردوا البال منها. غادي نديرو ورقه سيدنا موسى 3 حبات فرديين، حبات فرديين. غادي نديرو هذاك الصوص تاع الثوم، انا هكا طريقتي في النصيب، يعني كل واحد ما عرفتش الطريقه ديالو. دابا نزيدو البصله اللي بقات لينا، ما بغيتش نحرك باش ما تهبطليش العطريه لتحت وتحرق ليا، داكشي علاش خليتها في الفوق. وقزبر مهنوس، و الحامض مصير. كي قلت لكم كل واحد والطريقه ديالو كيفاش كيطيب، انا هكا طريقتي، الاراء كتختلف المهم يكون اللون والبنه. هي دابا نخليها دابا تشحر شي شويه، ما غاديش نبللها لان البصله طلق، غادي يطلق ليا الماء زائد الشحيمه اللي في اللحم راه كتذوب، يعني كتنسم، يعني لا داعي ندير دابا الماء. غادي نخليه يتشحر على خاطرو، وغادي نقص ليه صافي على 5 يعني مويه، ما يطيح على خاطرو. ودابا بما انه تشحرت لينا مزيان غادي نقلبو باش العطريه تدوز لينا الجواب كله. شفتوا شفتي بلا ما بللنا في الاول العطريه. البصله سمحوا لي، البصله عطات البلول ديالها زائد ديك الشحيمه، بقى حيدت الشحيمه كلها، زعما ماشي كلها مي 60% حيدتها باش ما يكونش من بيدم بزاف. ودابا غادي نبللو بالماء طايب مزيان ونسد عليه. غادي نسخر الحمو ونكبو هنايا. هكا يطيب على خاطرو. كدير الوالده كدير لها هكا سخونه. كدير لها الوالده هكا باش يدوز البلول والجواب كله. ونخلوها طاب على خاطرها نقصوا لها مزيان، هذه ما تزربوا فيها اللين شويه. دابا نخلوها يطاب على خاطرها خاطرو ومن بعد نرجعو. وكما سبق لي قلت لكم دابا هو طاب لي اللحم، تشحروا مزيان وطاب على حقو طريقو. بغيت نشعل لكم الفيديو فهمتيني. شوفوا المريقه كي جات خضره، ناقصه لي ضربه البوطاش بشويه، وهاد الاثناء بما يطيب لي لاصوص تولي لنا خضره، درت هنا واحد 100 غرام ديال اللوز يتسلق، غير يسخن شويه الماء عليه باش تجيني ساهله الجلده ديالو نحيدها. وهنا فلفله شويها،
غادي نديرها في الميكا. الاخرى صدق اللي درتها انا الخضره، الخضره. وهنا مطيشه راه كنقيها باش ندير شلاضه مغربيه. كيديما دابا الهربانه شويه، ما نساوش القهوه كي ديما. حديته مغزل. ايوا هذا وكان غادي نصايب غير هذا اللوز، نتسنى تيسخن عليه الماء شويه وغادي نقليه حتى هو وصافي. هذه هي الغديوه ديالنا، شي حاجه خفيفه ماشي شي حاجه كثيره. ايوا نتمنى لينا الاعجاب ديالكم ونلقى بزاف ديال لي لايك ولي كومونتير، ما بلا ما نوصيكم على الكومونتير ديما كنلقاهم زوينين وكثار تبارك الله. كنخدم بالموس الصغيور فاش كيكون حدايا، فاش كيخرج كنخدم بالكبير، كنخدم بالمساند الرسمي ديالو. كنهز هذا بركه ما حد عندي الحق فيه. شي بنات صغاري لا راه كيشوفوني ما يديروش بحالي، ما يهزوش المواس الكبار عليهم. هذا صافا كنهزو يعني ما منضيش مزيان، غير كيقطع مزيان وي مي ما مناضيش بحال الاخرين. ايوا هذا وكان. المهم تنسالي التقطاع ديال المطيشه والبصله وداكشي ونرجع معكم، هي ان كلشي عارفين شلاضه مغربيه كلشي عارفه. وهنا بالنسبه للكيفلفله غادي نبقاو نديرو لها هكا باش تحيد لها الجلده. كنهضر مع البنات اللي ما عارفينش باقي ولا الدول الاخرين اللي كيتابعوني المصريين، سكتوا الموسيقى شويه، ولا البنات في الدول العربيه ما كيعرفوش، اما الاخرات المغربيات راه كلشي عارفين تبارك الله. غير باش تحيد لنا الجلده. وواحد القضيه ما تغسلوهاش، فاش كتغسلوها بحال قلتو كتلسها، خلوها هكاك. المهم قشروها مزيان على ما قدرتو الجلده تحيدوها، واللي بقى غير نقوها غير هكا حيدو غير بداك القايد ديال الكوزينه سوبران ولا شي لعبه بحال هكا. المهم غير ما تغسلوهاش، الا غسلتوها بحال قلتو كتمسك كتحيد من داك المذاق ديالها فاش كتشوطيها. يلا نخلو
ودابا شلاضه سالينا لنا الربيع هو الاخر اللي بقى لنا ودرناه. دابا ندير لها العطريه. العطريه نديرو لها مليحه خفيفه، ما نكثروش الملح لان هنايا درت غير دقتها غير هذاك الحامض المسير صافي قاد لينا الغرض. في عينكم ميزانكم. انا في العطريه كندير ملحه بزار الكمون صافي، حتى البزار ما كنكثرش فيه بزاف. وكندير زويته بلديال. من الاحسن الا كان عندكم زيت ارغان من الاحسن، ما كانش عندكم تقدروا غير بزويته بلديه قاضي الغرض. تقريبا شي 2 معالق كبار. ودابا صافي كتجي لينا بهذا الشكل. غادي نخلطوها وباش نحطوها في الثلاجه تبرد لينا. ديروا الشلايط حتى تعياو وكنرجعوا الشلاضه ديالنا الشعبيه. مطيشه وبصله وفلفله. كنحيد ما ديك مطيشه هذيك الزراريع ديالها، ولكن الماء كنخليه فيها لانه هاد مطيشه بيو طبيعيه غادي تجي زوينه. المهم كتجي بهذا الشكل اللون ديال المغرب وعاش المغرب. المهم غادي نخليها تبرد في الثلاجه ونرجع معكم. هنايا اللوز حيدتي القشره ودرتو في هذا السلوفان شويه سوبالان سمح لي باش يشرب لي غير هذاك الماء اللي فيه باش نقليه دابا. ومن ناحيه اللحم صافي راه هو اختار لينا. هما كيبغوا لي شويه البلول وانا ما كنبغيش داك البلول بزاف، شويه. المهم خليت لهم شويه، غادي نديروا لهم في البيصلات الا بغاو هكا بزياده. وهنا غادي نديرو الزيت يبدا يتقلى باش نقلي اللوز. غادي يسخن وندلح عليه اللوز. ودابا بما ان كلشي وجد لينا غادي ننزلو لينا في الطبسيل. نوريكم كي جا. شتو كي جات لينا لاصوص. بسم الله. المهم فاش نوجد كلشي غادي نوريكم الطبق النهائي. وهذه هي النتيجه ديال الطبق ديالي. زينته غير بالزنجلان، حمرته شويه واللوز كما قلت لكم. وشوفوا لاصوص كي كتجي خاطره. وهنا سلطه مغوكان ها هي، ما كاينش الضياع. علاش الضياع؟ كاين هذاك الزنجلان شاط ليا درتو عليها، وخبيزات هنايا بركه. والكاطو في الديسير ما درت والو، شريت غير شي حاجه جاهزه. داكشي علاش ما قدرتش نصور لكم. ايوا هذا كان. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. و تو بوبوسي سي ستوبلي. ها هو سمعني قالت لي الديسير شريت هنا غير اليوريس موجودين جاهزين. ايوا هذا كان. نتمنى ينال اعجابكم وما تنسونيش من لي جيم ومن البارطاج والكومونتير بلا ما نسولكم عليهم، ديما غزالين بحالكم. يلا السلام عليكم.